اما جهة؟ لا. لين اجى شوية غلطت. اجي. اجي روح روح روح. لا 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 لك هذا لابس ازرق هنا. طبعا انا من صاديت والله فلشوه، والله انضرب ضربة قوية. روح جايك علاوي، تحرر يلا تحرر، افلت افلت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي العراقي، واليوم gameplay لعبة Identity V على جهاز الاندرويد. طبعا اليوم راح العب ويا صديق، حسوي له دعوة. هنا القائمة مال الاصدقاء. حاولت ابحث على صديق او يبحث علي عن الاسم بالاسم، بس ما دا يصير، لذلك بال ID. انصحكم بال ID. ال ID شلون تطلعوا باللعبة؟ على profile، هنا هذا ال ID، الاسم ما يبحث. ال ID مالتي 112298، فاللي يريد يضيفني يدخل على ال ID، يكتب هنا مثلا 112298، يقول له confirm share، بعدين يبحث راح يلقى اسمي هنا ويضيفني خلاص. بالبداية بدي اقول اولا اللعبة موجودة بسوق بلاي باللغة الانجليزية بس كنسخة تجريبية، وهسه هواي طلعت لهم امتلئت. اللعبة حاليا ممتلئة، يعني حاليا متوقفة التحميل، ما راح تقدرون تحملوها الا اذا اكو حل واحد اللي هو مثلا رابط بالوصف راح تلقوه، رابط market APKPure موجودة اللعبة بيه، ان شاء الله تشتغل اذا تقدرون تحملوها. واكو البعض منهم اشتغلت عندهم اللعبة يكتب check file، عبارة checking file او check file. يعني سألت هاي عرفت انه لازم تشغل برنامج VPN على موقع امريكي مثلا، اي برنامج VPN تختار امريكا وخلاص تلعب بعدين. okay خل ادخل هنا. هنا عندك ال rank match مالكم، ال free match، وعندك ال custom mode. ال custom mode اللي يخليك تلعب وتسوي دعوة لصديق. طبعا بها عدة خرائط. هنا ال army factory، ال army factory اللي هو مال الجيش يمكن. ال Red Church اللي هي الكنيسة الحمراء، المستشفى المخيفة. بس أنا حلعب اليوم بالكنيسة الحمراء، كل مرة نلعب هنا. ما أعرف إذا موجودة هاي الخارطة لو لا. okay خل أسوي invite. عندي هنا صديق، خل أسوي له دعوة. okay هذا هو علاوي، علاوي مو إيه، هيات الخيال مالتي، اثنيناتنا سوا بالهوا سوا. يلا خلينا ندخل gameplay. اتمنى يطلع لنا المكان الجديد. نقول start، بما انه الدعوة اندزت. Okay نختار الشخصية اذا نريد. يا هو اخذ، يلا هو هذا ready. بابا اثنيناتهم قال له يلا سوى ready ready. Okay يلا علاوي غير. Okay بدأ ال gameplay. احلى شي هاي الكسرة مال الكزيز. Okay المستشفى المخيفة، هاي المستشفى المخيفة ما لاعب بها قبل، خلينا نشوف لو لا لاعبين بها تقريبا. Okay الموسيقى هنا تختلف، بالكنيسة تختلف، وبالمكان مال ال army الجيش هم يعني يختلف. Okay وصلنا هنا لأول وحدة، يلا خلينا نشوف. يلا الدائرة الدائرة روح. هاي أول وحدة. يلا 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 الدائرة الثانية روح. اهم شي بداخل الرصاصي، واذا صارت على اصفر اجي هذا راح احصل نقاط اكثر. هذاك طبعا لاحق واحد من جماعتنا، يمكن لاحق علاوي. اي هاي الشخصية مال علاوي. اختفي. الحلو اذا تدنج هيجي ما يشوفك ابد، يعني ابد ما راح يشوفك. okay خلينا نشوف، كمل. وين بجي؟ لا لين اجي شوية غلطت. اجي. اجي روح روح روح. لا شافني والله. افلت. لك افلت افلت. okay صاحبي مصاب حاليا، راد لي واحد يعالجني مفروض. ماشي. شوف هذا الصندوق شنو بيه؟ bucket بيه طاقة شي. يلا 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 ابحث. والله لقيت طاقة، يا للصدفة. okay تعالج. همين اكو هاي الطن هنا. okay صار عندي ابرة. okay هسه هاي الابرة بيدي. يلا اركض اركض، روح على هذا الجهاز. هو خلص راح يشتغل. okay راح اساعد هنا علاوي. خلاص والله انفتحت الباب. شو بسرعة. زين ليش فتحت بسرعة؟ معقولة؟ لا انسدت انسدت، ما انحسبت. انفتحت لكم شخص، انا ما اقدر افتحها، ما اعرف ليش. ليش؟ شنو السبب؟ ليه ما شغلنا هواي؟ okay طبعا اجي انا. افلت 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 افلت. wow ضربتها بقنبلة، والله ضربها بقنبلة علاوي هناك. okay هنا فلتنا همين. ال gameplay كان بسيط. طبعا هواي ضافوني. انا ارحب بالاصدقاء الجدد. بلاك كات هم ينضافني، يا هلا بمرتضى وكل الاصدقاء، هلا بيهم هلا بيهم. ال ID مالتي 112298، هلا بيكم. okay طبعا اقدر اغير الشخصية، ادوس على الكتاب قبل ما اقول له ready. ادوس هنا اختار مثلا. طبعا افضل لعبة جربتها بهذه السنة ما بعد لعبة بابجي. okay يلا ابدأوا. الكنيسة. okay الكنيسة هنا كلش حلوة، الكنيسة الحمراء. خلنا نبدأ. وين اول برج؟ هذاك اول برج، اول برج او اول جهاز او اول اريل، انا اسميه برج. لا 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 كجال المهرج. لاحق واحد بس لا يجي يمي، لك روح لي غاد روح لي غاد. لا بس ازرق هذا مو احمر، مو والله طخه. انهزم انهزم، go go go. okay انا هنا راح اشتغل. لا لا اقعد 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 اقعد. زين ما شافني. يلا اشتغل. اجي اجي. لك لا، افلت افلت، ما لقفني. لا، هسه لزمني. انهزم انهزم. هاي هي الكنيسة هنا طبعا. انهزم انهزم انهزم. اضرب بالحائط. لا لا لا، لك هذا لابس ازرق هنا، بس شكله مرعب اكثر من بالاحمر. طبعا انا انصاديت والله، فلشوه والله، انضرب ضربة قوية. روح اطفر منا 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 منا. لك انصب عليه، لا تنزل جوا. عافية. اتصور هو نزل جوا، يمكن فريت عليه ما خليته يعني. افلت افلت افلت. لا، لازم اتعالج هنا، اظل دايس هاي الايد حتى اتعالج. لك لا. okay، اذا اظل ادوس هيجي مستمر راح اتحرر، او يجي احد يحررني. لازم يجي واحد يحرر. تحررت تحررت، روح تحررت. انهزم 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 انهزم. روح روح. شوي خربطة بالمشي مرات. جان طبعا لا هميني غير يشدني واخسر او اخلص يعني. I need help. okay، واحد من جماعتي شفته خاطل هناك. تعال ساعدني علام ما ادري منو. تعال بسرعة بسرعة. انهزم انهزم. okay صاحبي فليت واخيرا تحررت. اكو هواي مصابين. ما هو هذا البرج مشتغل لو لا؟ كأنه ما مشتغل. روح له روح له روح له. ما مشتغل، لازم يشتغل قلوب بي. ماشي، اكو واحد اللزم. okay، اكو واحد انصاد. راح يجي. لا، راح لي غاد. علاوي لزم، علاوي لزم. خل اروح له. I help you. اوقف، جايك علاوي. okay روح انت روح. okay ما يشوفني هيج. روح لي غاد. يلا علاوي، جايك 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 علاوي. تحرر، يلا تحرر. افلت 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 افلت. لا لا، ما ضربني ما ضربني. لا هسه يلا انصاديت. لا ايش صار ما ادري. okay شوي تاخرت بال game. I need help. لا للاسف خسرنا يعني، حرامات. okay شباب، الى هنا نهاية الحلقة. ال gameplay الاول فزنا، ال game الثاني صار عندي خربطة هم يعني، صار عندي الهاء منا ومنا فخسرني. علاوي طبعا بعد يلعب بال game فاني خسرت يعني، طلعت خلاص. اذا الى هنا نهاية الحلقة، اتمنى عجبكم هذا ال gameplay بسيط. كان معكم علي العراقي. شيكوا قناة علاوي بالوصف، والسلام عليكم.